السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم. من وين؟ من قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة، دائما بالغرف النوم الجميلة والعصرية. اليوم عاودنا جبنا لكم la chambre بيلا نظرا لطلباتكم الكبيرة على هاد la chambre خوتنا اللي خرجت تحفة ما شاء الله. قبل ما نبدا لكم في الشرح تاعها نقول لكم abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كل الجديد، وبارك الله فيكم على المتابعة، وماذا بينا نقراو تعليقاتكم ونبداو على بركة الله ب le lit اللي خرج تحفة ما شاء الله. والحاجة اللي تميز le lit هي la tête de lit كما راكم تشوفوا فيها خرجت تحفة ما شاء الله. les pans de lit، le petit dossier كامل راهو مخدوم كما راكم تشوفوا. ننتقلوا نزيدو نشوفوا les tables de nuit اللي خرجوا تحفة ما شاء الله، مرفودين على الارض، même le lit راه مرفود على الارض بهاد les pieds في un tiroir، شكل خارجي تاعو بزاف بزاف شباب، في قاعدة زجاجيه بالبرونس خاوتنا، و même راهي فيها مراية la table de nuit كما راكم تشوفوا، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. ننتقلوا نزيدو نشوفوا la coiffeuse. la coiffeuse مخدومة style bureau خاوتنا، فيها deux tiroirs، deux portes ouvrantes، ثلاثة قاعدة زجاجيه، يعني الشكل الخارجي تاعها بزاف بزاف شباب، مرفود على الارض، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. شوفوا خاوتنا هاد le motif اللي راه بالفوركس اللي نلقاوها un peu partout في la chambre، المراية راهي ب l'incision، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. يعني la chambre كامل فيها يعني نظره ليليه راح نتكلموا عليها في la fin تاع la vidéo خوتنا. كيما راكم تشوفوا deux tiroirs ouverture facile avec glissière، يعني حاجة très très bien finie، وفيها ايضا deux portes ouvrantes، la finition من الداخل خاوتنا ومن البرا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله خوتنا. ننتقلوا نزيدو نشوفوا la garde-robe خوتنا. la garde-robe 3 portes coulissantes بالمرايات كيما راكم تشوفوا. الباب الوسطانيه فيها هاد le motif تاع بالفوركس، يعني خرج شباب الله يبارك، حاجة ما شاء الله، ماشي مرفوده على الارض، تقدروا تزيدوا ترفدوها ب les boutons خوتنا. من الفوق فيها trois spots يشعلوا ب LED الزرق خوتنا، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. و même في المرايات تاعهم يعني تكنولوجيا كبيرة وين قدرنا نديروا في المرايات الضوء خوتنا، ويعني فيها نظره ليليه بزاف بزاف شابه خوتنا. هذه هي la garde-robe اللي فيها 2 متر 40. ننتقلوا نزيدو نشوف التقسيم الداخلي، الله يبارك، dressing على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى كاين quatre étagères، خمسة دفات، وفي الوسط كاين étagère و espace pour la tringle. la finition يعني الله يبارك خوتنا، فيها la finition تاع la chambre يعني ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. ننتقلوا نشوفوا المفاجاة الكبيرة في هاد la chambre واللي هي يعني اللمحه والنظرة الليلية تاعها، الله يبارك خوتنا كيما راكم تشوفوا، فيها نظره ليليه بزاف بزاف ساحرة، يعني راكم تشوفوا في les tables de nuit، في la tête de lit الضوء، يعني في la coiffeuse تشعل بالضوء، يعني partout partout فيها نظره ليليه راكم تشوفوا فيها على المباشر، ساحرة الله يبارك خوتنا، ساحرة بزاف. السعر تاعها 16 مليون و800 مع النقل والتركيب الى جميع الولايات خوتنا، يعني اي واحد حاب يحجز ولا ما عليه غير يتصل بنا، وحنا رانا toujours في الخدمة، الارقام راهي مثبتة وظاهره في اسفل الشاشة، ما عليكم غير تتصلوا بنا. كان معكم الاخ عبد الرزاق، نتلاقوا في فيديو واحد اخر وسلام.